خطير. اللي هو على شيء خطير جدا. اسمح لي نتكلم اليوم، انا il a partagé في les réseaux sociaux حفيظ دراج، زميل حفيظ نحترمه على كل حال، زميل. ماشي باش ننتقدوا، يعني شوف، il a partagé une notification في الفيسبوك، قال لك باللي اللاعبين داروا la réunion. على بالك انا كي نسمع داروا réunion على بالي باللي صرا كارثه. قال لك باللي qu'ils ont décidé يهديو الفوز لمحمد روراوة. عفوا، ساقاطعك حتى لا اعطي لا لك ولا لحافظ دراجي، واذا كان ممكن اتصلوا بحافظ دراجي في الحين اذا عندك الرقم طبعا. سمح لي، سمح لي. قال لك يهديو للجزائر، خليني اقول لك، خليني اعطيك، خليني اقول لك، قال لك اعطي للجزائر ولمحمد روراوة اللي يعاني بوحكه. تفضل لك، قل ما تشاء. الاشخاص اللي يعرفوا كره القدم ياك، ils ont soutenu le mal، ساندو ياك، ساندو le mal تاع اللي كان يدير وراه في كره القدم الجزائرية ياك. انا كي نسمع des من بين من مثلا؟ ما يقدروش. انا كي اللاعبين. انا كي نشوف حفيظ دراجي سياسيا او يدير des papiers extraordinaires او يقول لكم كيفاش الشعب ياك، الشعب ما زعفش من التقشف، زعف من الماتش تاع زيمبابوي، ومن بعد يهضر على tout le monde mais ما يهضرش على المسؤول الاول روراوه. علاش النفاق؟ انا en direct معاك بلومي سالتو سؤال على les portables، واش تقول à la veille d'une compétition les joueurs au lieu de se concentrer راهم يلعبوا بلاي ستيشن، parce que يعرفوا غير يلعبوا بلاي ستيشن في ال terrain، ما يعرفوش يلعبوا finalement ياك. واحد ما يقول الحقيقه، علاش؟ والشعب على بالو يلوم هذو اللي كانوا يسوتنيو، parce que قلتها لك، كنت حمل راه ما يعرفش كره القدم، وكان يعرف كره القدم la génération كيما هذه يجيب لنا un grand entraîneur.